السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hello dears. إن شاء الله النهاردة في درسنا هناخد ظروف التكرار Adverbs of Frequency. هنعرف ايه هي ظروف التكرار، هنعرف ظروف التكرار عددهم بالظبط، هنعرف معاني ظروف التكرار ومكانهم فين في الجملة بالظبط وايه اهميتهم، وهعرف نسبة تكرارهم قد ايه، يعني قد ايه انا بعمل الحاجة دي. طيب اول حاجة تعالى نعرف ايه هم ظروف التكرار. ظروف التكرار طبعا بنسميهم frequency adverbs او adverbs of frequency. ايه هم؟ always, usually, often, sometimes, seldom, rarely, never. طيب always حاجة أنا بعملها بنسبة 100%، something I do 100%. usually from 90 to 99، usually من 90 ل 99%. طب often 75 to 90%، حاجة من 75 ل 90%. often 25 to 75 sometimes. from 5 to 10% seldom. from 1 to 10 rarely. 0 never. طيب معاني الكلمات دي ايه؟ always معناها دائما. usually بمعنى ايه usually؟ بمعنى عادة. often طبعا بمعنى غالبا. sometimes بمعنى احيانا. seldom بمعنى نادرا، و rarely برضو بمعنى نادرا. طب ايه الفرق بينهم؟ زي ما انت شايف كده، seldom from 5 to 10، rarely from 1 to 10. never ابدا، حاجة انا مش بعملها نهائيا خالص. يبقى تاني always, usually, often, sometimes, seldom, rarely, never. تاني always, usually, often, sometimes, seldom, rarely, never. يبقى دول بسميهم ظروف التكرار. كم ظرف؟ تيجي نعدهم مع بعض كده. 1 2 3 4 5 6 7 وبترتيب حدوثهم. يعني always دي أعلى حاجة 100%، حاجة أنا بعملها دايما. usually زي ما قلنا من 90 ل 99. بعد كده often, sometimes, seldom, rarely, never. وعرفنا الفرق بين seldom و rarely، الاتنين معناهم نادرا، ولكن seldom from 5 to 10، rarely حاجة بعملها من 1 ل 10 في المية. إذا دلوقتي عرفنا إيه هي. يبقى now we know how many adverbs of frequency do we have. عرفنا دلوقتي عندنا كم ظرف من ظروف التكرار، عرفنا معانيهم، وعرفنا نسبة حدوثهم قد ايه او انا بعملهم قد ايه. طب مكانهم فين في الجملة؟ لو انت لاحظت معايا في الجملة هنا، Bob always eats breakfast. always جات ما بين Bob و eat، يعني ما بين الفاعل والفعل. Mary usually eats breakfast. يبقى eats طبعا usually هنا جات ما بين eats و Mary، يبقى في النص. They often watch، يبقى often جات ما بين they watch. Tom sometimes watches، يبقى sometimes برضو جات ما بين السبجكت والverb. I seldom watch TV، يبقى seldom between subject and verb. I rarely drink milk، يبقى rarely it comes between the subject and the verb، ما بين الفاعل والفعل. I never eat pepper، طبعا never هنا جات برضو ما بين السبجكت والverb. يبقى إذن نستنتج من القاعدة ديت إن أنا بحط السبجكت رقم 1، بعد كده ظروف التكرار always, usually, often, sometimes, seldom, rarely, never، وبعد كده بنحط الverb، بعد كده بنحط الverb هنا. يبقى إذن ظروف التكرار بتيجي ما بين الفاعل والفعل. طيب في ملحوظة هنا، هتقول لي يا مستر هو هل كل ظروف التكرار بتيجي ما بين السبجكت والverb؟ يعني دايما ظروف التكرار بتيجي في النص. هقول لك يعني طبعا مش دايما، احيانا طبعا ده بيحصل مش كتير قوي.
في بعض الكلمات زي sometimes ممكن نحطها في أول الجملة أو في نهاية الجملة. طب إزاي الكلام ده؟ هقول لك ركز معايا هنا اهوت. Sometimes I get up at 7. Sometimes I get up at 7. بدأت بيها الجملة اهوت. Sometimes I sometimes get up at 7. يبقى كده في الاستخدام العادي بتاعنا ما بين السبجكت والverb. I get up at 7 sometimes. يبقى إذن sometimes ممكن تيجي في أول الجملة، ممكن تيجي ما بين الفاعل والفعل، أو ممكن تيجي في نهاية الجملة. طبعا ده مش مع كل ظروف التكرار، بعضهم والأشهر فيهم هي sometimes. طيب نلخص موضوعنا تاني. يبقى عرفنا دلوقتي إن احنا عندنا كم ظرف من ظروف التكرار. عندنا always, usually, often, sometimes, seldom, rarely, never. عندي 7 ظروف تكرار بمعانيهم وترتيبهم. يعني عرفنا ترتيبهم زي ما قلنا always, usually, often, sometimes, seldom, rarely, never. ده ترتيب يعني على حسب النسبة من الأعلى للأقل. أعلى حاجة always وأقل حاجة في الحدوث هي never. يبقى always, never, always, never. مكانها فين في الجملة؟ between the subject and the verb. بتيجي ما بين الفاعل والفعل. طب هو لازم تيجي ما بين الفاعل والفعل؟ هقول لك لا، في بعض ظروف التكرار ممكن تيجي في أول الجملة أو في نهايتها زي sometimes. الأشهر فيهم هي sometimes. تمام؟ طيب تعالى دلوقتي بقى حبايبي نطبق مع بعض، نشوف نشوف احنا فهمنا ولا لا. Number 1. Complete the sentences in the chart. Use each frequency adverb once. Number 1. Anne drinks tea with lunch. عايز اشوف هنا Anne يعني قد ايه شربت قهوة او بتشرب قهوة في الغداء. طيب 1 2 3 4 6 7. يعني هنا 7 اهو. يعني بتشرب، يبقى always، يبقى Anne always drinks tea with lunch. Anne دايما بتشرب شاي في الغداء. طب نيجي لنمبر 2. بوب. تعال نشوف بوب. بوب 1 2 3 4 5 6 بيشرب شاي يعني طول الأسبوع ما عدا يوم واحد بس ساندي مش بيشرب فيه شاي في الغداء. يبقى بوب نقدر نقول كده إن دي تبقى إيه؟ تبقى usually from 90 to 99. تبقى هنا usually. يبقى هقول Bob usually drinks tea with lunch. Number 3. Maria drinks tea with lunch. 1. شوف قد إيه بتشرب. 1 2 3 4 5. يعني 5 من 7. 5 من 7 يعني هنا often from 75 to 90 تبقى often. يبقى هنا هقول Maria often drinks tea with lunch. Gary, how many times Gary? 1 2 3. يعني بيشرب 3 مرات في الأسبوع. يعني نقدر نقول sometimes. يبقى هنا هقول what? Gary sometimes drinks tea with lunch. طب number 5. Ali drinks tea with lunch. مرتين من 7 مرات يبقى كده seldom. يبقى كده هو ايه؟ seldom. يبقى Ali seldom drinks tea with lunch. نيجي لسونيا drinks tea with lunch. بتشرب مرة واحدة وده هقول عليه ان هي rarely نادرا. يبقى سونيا rarely drinks tea with lunch. جو مش بيشرب خالص. يبقى إذن اللي مش بيشرب خالص 0 تبقى never. يبقى هنا هقول جو never drinks tea with lunch. يبقى جو never drinks tea with lunch. طيب تعالى دلوقتي بقى نحل مع برضو الجزء ده. exercise number 5. write S over the subject and V over the verb. هنكتب فوق السبجكت S وفوق الverb V. then rewrite the sentences. بعد كده هنعيد كتابة الجمل طبعا باستخدام ظروف التكرار. طيب زي هنا I eat breakfast in the morning. فين السبجكت I؟ الverb eat هحط بينهم always. تبقى I always eat breakfast in the morning. طيب number 2 never. فين السبجكت I؟ الverb eat.
تبقى I never eat carrots for breakfast. طيب seldom فين الverb I؟ فين السبجكت I؟ الverb watch. تبقى I seldom watch TV in the morning. نادرا ما أشاهد التلفزيون في الصباح. Sometimes I have tea with dinner. يبقى هقول هنا I sometimes have tea with dinner. وينفع نقول sometimes I have tea with dinner or I have tea with dinner sometimes. طيب number 5 usually Sonia eats lunch at the cafeteria. فين السبجكت هنا؟ سونيا. فين الفيرب eat؟ يبقى هنا هنقدر نقول Sonia usually eats lunch at the cafeteria. Rarely Joe subject drinks verb يبقى Joe rarely drinks tea. Often فين السبجكت we؟ الverb listen يبقى نقدر نقول we often listen to music after dinner. Always فين السبجكت the students الverb speak يبقى هنا هقول the students always speak English in the classroom. تمام. يبقى نقدر دلوقتي نلخص بقى القاعدة بتاعتنا كده. نرجع تاني. يبقى دلوقتي احنا اخدنا ظروف التكرار اللي هي Adverbs of Frequency. عندي كم ظرف من ظروف التكرار؟ عندي 7. ترتيبهم ايه؟ always usually often sometimes seldom rarely never. تاني always usually often sometimes seldom rarely never. يبقى ده الترتيب بتاعهم. طيب معانيهم ايه؟ قلنا always دائما usually عادة often غالبا sometimes أحيانا seldom و rarely نادرا مع ترتيب طبعا مع الاختلاف بتاعهم. قلنا seldom from 5 to 10 rarely من 1% ل 10%. أما never أبدا حاجة أنا مش بعملها خالص. طب مكانهم فين في الجملة؟ قلنا معظم الكلمات ديت بتيجي ما بين الفاعل والفعل يعني ما بين السبجكت والverb. تمام. طيب هل كل لازم يعني؟ قال لا، بعضهم ممكن عادي يجي في اول الجمله او في نهايتها. طب زي ايه اشهر حاجه ممكن من ظروف التكرار تيجي في اول الجمله؟ هي sometimes. زي ما قلنا sometimes ممكن تيجي في الاول الجمله او في نهايه الجمله. تمام. طبعا الدرس ده مهم جدا جدا لانه بيعرفني يعني ظروف التكرار دي بتعرفني قد ايه انا بعمل الشيء ده. هل انا دائما ولا انا عادة ولا انا غالبا ولا احيانا ولا نادرا ولا حاجة انا مش بعملها ابدا. اذا ده هيفيدني كتير في التحدث وفي الكتابة. يا ريت ناخد بالنا من ظروف التكرار. وان شاء الله في الدرس القادم هنشرح في حاجة اسمها تعبيرات التكرار. ان شاء الله نقولها في الفيديو او الدرس القادم ان شاء الله. اتمنى تكونوا استفدتم واشوفكم على خير في الدرس القادم باذن الله. والى اللقاء. استودعكم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله.